من 9 شهور أو أكتر شوية أنت بدأت لعبة متكونة من 3 مستويات، المستوى الأول، التاني والتالت، والتالت هو الأصعب. في كل مستوى من دول أنت كنت بتعمل نفس الحاجات تقريبا، قابلتك عقبات وقعات، بس فعلا برافو عليك، أنت قمت من كل الوقعات دي مرة تانية ورجعت أحسن من الأول واتعلمت من أخطائك وعديت المستويين دول. عارف ليه؟ عشان أنت هنا دلوقتي في المستوى التالت من اللعبة، وده المستوى اللي بيحدد إذا كنت فعلا هتعدي هتنجح وهتكسب، ولا هتخسر وتكون عديت مستويين وتعبت على الفاضي. وبما اني قفلت اللعبه دي وعديت الثلاث مستويات، النهارده هقولك على الاخطاء اللي انا وقعت فيها وكانت السبب في ان انا انقص 12%، عشان انت بدورك ما تقعش فيهم مره تانية وتشوف اخطاء تانية تقع فيهم بقى ولا حاجه. من 9 شهور انت بدات الرحله بتاعت الثانويه عامه دي، و9 شهور دول مده كبيره بالنسبه اللي انت بتعمل نفس الحاجه كل يوم، وانا متاكد ان على مدار الرحله دي انت وقعت كتير وزهقت اكتر وبتسال نفسك كل يوم اصلا امتى الحوار ده هيخلص وبتاع. بس مع كل وقعه من دول انت كنت دايما بتقوم مره تانية وبيكون معاك وقت انك تعوض كل اللي فاتك، بس المره دي بقى الوضع مختلف. في المستوى الثالث من اللعبه دي انت كل دقيقه بتخسرها بتكون محسوب عليك، وفي نفس الوقت انت عدى كتير جدا وذاكرت كتير جدا، فهو ده بقى بالظبط الوقت الانسب انك تقع وتزهق وتحس بالارهاق والتعب من الدايره اللي انت اصلا فيها بقالك وقت كبير جدا ده، لدرجه انك زهقت من كل حاجه. وعشان بالظبط كمان السبب ده المستوى الثالث ده هو الاصعب، عشان انت بتكون تعبت وفصلت وبنفسك انك توقف كل حاجه وتسيب ثانويه عامه دي كلها. ودي كانت اول غلطه من غلطاتي، ونفس الكلام عارف ان ده اللي انت حاسس بيه برضه دلوقتي، عشان دي فعلا غلطه شائعه. بس ليه بقى هي غلطه؟ عشان دلوقتي دي فتره المراجعه واللي تعتبر الفتره الاهم في السنه، عشان هي اللي بتهيئك انك تدخل الامتحان اصلا. طول السنه انت بتتدرب على مواضيع المنهج بشكل يخليك تفهمها وتقدر تذاكرها، بس في الفتره دي انت بتتدرب علشان تكون قادر انك تحل عليهم اسئله وتفهمهم فهم عميق، عشان تقدر تحل اصلا الاسئله بنت اللذينه اللي بتيجي في الامتحان دي. فتخيل كده بقى، تخيل بس لو انت تعبت في الفتره دي وفصلت وقلت انك مش هتذاكر، ايه هيكون حالك في الامتحان؟ اكيد هيكون سبب في انك تنقص درجات كتير في الماده اللي انت هتعمل فيها دي. فخلينا نفترض ان دلوقتي دي مشكله من مشاكلك. هقول لك على حاجتين ان شاء الله تقدر تلغي بيهم المشكله دي. اول حاجه وهي خطه هروب من المشكله دي. كل ما يجيلك احساس انك زهقت او تعبت من المذاكره، حط في دماغك كده برنامج تنفذه اول ما تحس بالشعور ده، والبرنامج ده يكون عباره عن شويه حاجات بتخليك مبسوط تنسى كل حاجه تانية في الدنيا، من ضمنهم اكيد المذاكره والشعور ده تماما. وعشان مفهوم البريك والمتعه ده بيختلف من شخص للتاني، يعني ممكن شخص اصلا يكون كفايه عليه جدا ان هو يقعد يشوف فيلم ويقضي باقي اليوم ان هو ما بيعملش حاجه، او شخص تاني يكون بيحب انه يخرج مع صحابه يروح الجيم او ينزل بلاي ستيشن مثلا، تعمل حاجه غير مألوفه انت مش متعود انك تعملها كل يوم، حاجه كده هتفصلك وتفكرك بحياتك بعيد عن المذاكره، حياتك اللي انت كده كده كلها فتره صغيره وهترجع لها مره تانية، فمفيش حد غيرك هيقدر يحط خطه الهروب اللي انت هتعملها لما تحس بالاحساس ده. والحاجه التانية اللي انا كنت بعملها وهي ان انا كان عندي ورقه كنت بكتب فيها كل الحاجات اللي انا نفسي اعملها، بس فكره ان انا في ثانويه عامه في الوقت ده ما كانتش تسمح بكده. زي مثلا فكره ان انا عايز اجرب تجربه جديده او اروح مكان معين او اسافر، كل رغباتك اللي انت نفسك تعملها، بس الوقت اللي انت فيه دلوقتي ما يسمحش بده. وفكر نفسك برضو ان كلها فتره صغيره ويكون معاك الوقت انك تعمل كل الحاجات اللي انت نفسك تعملها دلوقتي دي. وصدقني لما اقولك ان دي حاجه فعلا هتبسطك جدا، انك لما تخلص يكون قدام معاك كذا حاجه انت عايز تعملها، ساعتها هتتبسط جدا جدا يعني. والحاجة التانية واللي كانت السبب في ان انقص 12%، كانت شعور ان انا حاسس ان في مادة انا كويس فيها ومادة ان انا بحبها جدا لدرجة ان هي مش مشكلة ولا عمرها حتى هتكون مشكلة. مع الشعور ده المادة ده حتى لو انت فيها دلوقتي كويس، ده هيأدي بدور انك تهمل المادة دي شوية بشوية، عشان انت عارف ان انت كده كده كويس فيها، بس المشكلة هتكون في ان انت مش حاسس بده، عشان انت في دماغك اصلا ان دي مادة انت كويس فيها، بس المشكلة ان مش هيكون في وقت انك تكون مدرك بان انك بتقع، عشان اصلا وقت ما تعرف مش هيكون في وقت كفايه انك تعوض اللي فاتك وتحل وتذاكر وتعمل كل الكلام ده، فبالتالي هتاخد منك درجات. وده بالظبط اللي حصل معايا في العربي، كان على طول في دماغي ان العربي ده بقى حبيبي ولغتي الام وبتاع وعمره ما هيغدر بيا، لغايه لما غدر بيا ونقصني كتير ساعتها. فالاحساس ده خداع جدا، وهتبقى بتظلم نفسك لو فاكر في ماده انت كويس فيها وعمرك ما تغلط فيها وبتاع. عشان خد دي كلمه مني، انت عمرك ما هتحس انك كويس في مادة معينة وانك فعلا عمرك ما تغلط فيها الا بعد لما تدخل الامتحان بتاع اخر السنة ده وتحل فيه وتطلع، ساعتها لو حسيت انك كويس جدا في المادة دي وانك عمرك ما تغلط فيها، ساعتها صدق نفسك، عشان مش هيبقى ليه اي لازمة شعورك ده. عشان ما تقعش في نفس الغلطة اللي انا وقعت فيها دي، لازم تعمل لنفسك امتحان كل فترة على كل مادة، والفترة دي اقصاها يومين. لو عدى يومين كاملين وفي مادة انت ما شفتهاش فيهم خالص، ساعتها اتأكد انك فعلا محتاج انك تذاكر المادة دي اكتر. فمرة تانية عشان ما تقعش في نفس الغلطة دي، محتاج انك تراقب نفسك اكتر وما تعديش يومين كاملين على مادة من غير ما تذاكرها. والغلطة التالتة دي بقى انا اتكلمت عنها في فيديو تاني اصلا، بس خليني اكد عليك مرة تانية. في فترة الامتحانات اللي بيكون شهر كامل تقريبا، انت بتذاكر بالترتيب اكيد، عشان مش طبيعي برضه ان يكون عليك عربي كمان 4 ايام وتذاكر في النص مادة تانية، وده الطبيعي اصلا. بس بص معايا كده بقى، لما يعدي شهر كامل وانت بتمتحن وتوصل لاخر مادة، ساعتها هيكون عندك مشكلتين. اول مشكلة وهي احساسك انك لسه كويس في المادة دي، اصلا انت لسه مراجعها قبل الامتحانات وحل عليها كتير ومذاكر كتير وبتاع،
بس ده بقى مجرد احساس كذاب، انت اصلا مش هتكتشف ان هو كذاب غير لما تحط قدام امتحان فعلي كده، ساعتها هتكتشف انك اصلا ناس الماده دي كانت بتتكلم عن ايه. والمشكله التانية هي انك بقالك اصلا شهر كامل بتمتحن على 6 مواد تانيين غير الماده اللي لسه عليها امتحان دلوقتي، فانت مش هتكون قادر انك تذاكر الماده دي بنفس الطريقه اللي انت ذاكرت بيها المواد اللي فاتت دي كلها. وفرحه ان خلاص اصلا كلها يومين واخر ماده وبتاع وهتخلص بقى الكابوس اللي انت فيه ده كله، هتخليك تغطي اصلا على فكره انك تذاكر الماده دي. فاللي انت كل اللي انت هتعمله انك هتراجع مراجعه سريعه كده وتحل لك امتحانين وتقعد بقى خلاص كده. فتتفاجئ بقى لما تدخل الامتحان ان في حاجات كتير جدا انت ناسيها واسئله انت مش فاهم معناها وده في الاساس بقى بيرجع لانك اصلا بقالك شهر كامل ما فتحتش الماده دي. فعشان ما تقعش في الغلطه دي، على الاقل بين كل ماده وماده، وتقريبا في مده بيكون حوالي 4 ايام، ادي لنفسك بس ساعتين منهم انك فيهم تحل نص امتحان على اخر ماده دي، عشان ساعتها لما توصل وقت انك تمتحنها يكون على الاقل انت فاكر ان هي بتتكلم عن ايه، ويكون اسهل بكتير انك تراجعها. طيب دلوقتي بقى خليني اقول لك ملخص سريع اللي انت تاخده من الفيديو ده كله. اول غلطه كانت فقدان الشغف، الارهاق والتعب، وانك زهقت من المذاكره اصلا. ودي حلها كان انك تعمل لنفسك خطه هروب، برنامج حاجات تفصلك عن كل العالم اللي انت فيه دلوقتي وتنسيك احساس اصلا انك زهقت من المذاكره ده. وتاني حاجه كانت ان تعمل لنفسك ورقه تكتب فيها كل رغباتك والحاجات اللي انت نفسك تعملها دلوقتي، بس فكره انك في ثانويه عامه مش سامح عليك انك تعمل ده. والغلطه التانية كانت احساسك ان في ماده انها بقى حبيبتك وعمرها ما تغدر بيك وعمرها ما يكون في مشكله وبتاع، بس حلها كان انك ما تعديش يومين او 3 ايام، هي المده مش ثابته بس يعني خلينا نقول 3 ايام من غير ما تذاكر ماده معينه. والمشكله الثالثه كانت ظلمك لاخر ماده، وان هي اصلا كده كده ظلمتها ما ظلمتهاش كده كده هي تغدر بيك. بس حل المشكله دي كان انك في بين كل ماده وماده، اللي هو المده اللي بيكون حوالي 4 ايام دول، ذاكر على الاقل ساعتين بس، حل فيهم نص امتحان على الماده دي عشان في الاخر تكون سهل جدا انك تراجعها. وكده انا قلت لك كل المشاكل اللي ممكن تكون السبب في انك تقع فيها او تنقصك درجات. شوف لك بقى مشاكل تانية ولا حاجه توقعك. واخيرا حابب اكد عليك ان كلها فتره صغيره، والكابوس اللي انت حاسس نفسك فيه ده هينتهي، وهي بس فتره مؤقته انت لازم تستغلها صح، عشان هي فعلا مسؤوله عن جزء كبير من حياتك اللي جايه. هل انت هتكون وسط ناس حابه تتطور وتكون احسن، ولا هيكون حواليك ناس طموحها اقل بكتير من ده؟ خليك فاكر ان الثانويه اشبه بالمصفى بالظبط اللي بتحاول تفصل الناس وتصنفهم، فتاكد انك عارف انت عايز تكون تبع انهي جزء من الناس دي، اللي دخل الكليه حباها وحواليها ناس دايما حابه تتعلم وتكون احسن وكل يوم بتعرف حاجات اكتر عن نفسها وحاجات اكتر كان نفسها تشوفها، ولا حاجه تانية. خلي قدامك هدف واضح اللي انت عايز توصل له. عيد بقى وبتاع، باكل ترمس وبصور بالجلابيه النهارده. بص الجلابيه، ايه رايك في الجلابيه؟ ايه رايك يا حسن في الجلابيه؟ فول عن ابو شكل. هنشرح الحته